أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ये बताओ लू सीधे निकालो सीन ज़ेर सी ये बताओ शिन तबाइन bararatin sha shi nay kaifa basiran ish tansa sha'nun وشقت أعبد الحمد وهو الغفور الودود आगे बढ़ो ذو العرش المجيد इज्जी فعال والصيف حاجك غثاء أحوى هم فيها لكم دينكم ولي دين ألف جيم مد زبر حاج جيم زبر جا حاج كاف زبر का हाजका पारा शुरू करो